خوكم وولد حيكم وولد حومتكم، صوتوا عليا، صوتوا عليا نقي الحومه، صوتوا عليا نحيد اللومه، صوتوا عليا نصاب البالي كيشعلوا بالليل وبالنهار، نصاب الدقان، نصاب الصروبه، كلشي نصاب. وانا وما حلي محلول لكم، داري هي داركم، اللي احتاجني يدق عليا، راني ساكن غير حداكم. بحق الا نجحت نقدر نرحل ونقدر نبقى، غير صوتوا عليا ورموا عليا الورقة، راني نبرعكم ونحيدكم من الزنقة. صوتوا عليا الا باقي شفتوني ودخلوا عليا، والله الا باقي شفتوني. كنشكر جميع اللي مصوت عليا ومن عطاني صوتو ومن باق فيا. هادشي تيقولوا في الاول، ولكن ملي كينجحوا كيضربوا هاد الغبرة. ما باقي تشوفوا على 5 سنين راه ما تدور تقلب، والله لا باقي لقيتيه. انا ماشي من داك النوع، انا محداكم ومعاكم ومنكم وخوكم وفيكم وحبيبكم. صوتوا عليا، صوتوا عليا. داكشي باش ما كاينش كي تدخلي ما تلقي داكشي باش ما كاين. لا والله ماشي اخويا الحاج، الله يسعدك. انا اخويا، انا اخويا ماشي باش ما كاين كذا سجلت تدخلي في هاد الوقيته. انا اخويا دخل علينا من اخويا راه كل ما غنقلب بالود اخويا اشتغل قتل فراش اخويا، وانا مالي شي تدخلي في هاد الوقيته. اش وجع عليك انت تعمل اخويا راه لي الدور مسكين، واش تتعاود معايا ولا ما تعاود معايا؟ تتعاود معايا راه تيشد الزقه، وانت لا ملي تتعاون معايا راه تشد فيا. اجي لا تدخل عليا في هاد الوقيته الله يرحم الوالدين. ياك انت سيدي قلت لك ما خصكش حاجة تدخل عليا، حنا بكم انتوا اللي ترشحنا عليك. لا لا ترشحنا تدخل عليكم مشاكلكم بحال انا كنت مع مشاكل، كنت مع السيد دابا كنجذب ونعاود في مشاكلكم، دخلت لقيتها ثاني قدامي هنا في مشاكلكم، بقى معنا مشاكلكم. ولا انت سيدي راه ترشحنا عليك، انت ما ترشحتوا عليا، لا ترشحتوا عليا انتم البواني، انا بقيت نجمع عليكم. لا باقي عمرك كتدخل عليا في هاد الوقيته، نهار باقي تدخل عليا في هاد الوقيته ندير معاك شي طب وشي ما طب. هاني تنقول لك صافي، هذه هي هضرتك ياك، هذه هي هضرتي الصح عندي. ايوا عقل الخنز، الخنز هو اللي ولد الله.